مريم الكبيرة شوية أذكى من الكمبيوتر وأشطر من العصفورة، وسليم الصغير قلبه أبيض زي السحاب. يلا يا مريم، يا سليم، الفطار جاهز. 5 دقايق، عايزة أنام. بس هما ولا هنا، كانوا قاعدين كأنهم في سباق مين هيقول لأ أكتر. الأتوبيس عدى، مريم وسليم كانوا بيجروا في الشارع. سليم وقع منه الكوتشي بتاعه ورجع يدور عليه. بعد رحلة مشي طويلة رجليهم وجعتهم، وصلوا المدرسة لقوا المديرة واقفة عند البوابة مبتسمة ابتسامة صغيرة كأنها بتقول: أخيراً وصلتوا يا عصافير، مش الأتوبيس كان أرحم ليكم؟ وسليم كانوا واقفين محروجين وبيبتسموا بخجل عشان متأخرين. يبقى الواجب عندكم النهاردة هيكون كبير شويتين. وبعد لما رجعوا من المدرسة مامتهم نادت عليهم: يلا نرتب الأوضة. لأ، أنا مش فاضية. وأنا كمان مشغول. الغريب إن مشاغلهم كلها كانت لعب، لكن الدنيا دايماً عندها مفاجآت. سليم بيكتشف عربيته المفضلة مكسورة تحت الكنبة. مريم بتلاقي لعبتها مليانة تراب. ليه محدش قال لي؟ لو كنتوا ساعدتوني من الأول، عربية سليم كانت هتفضل سليمة، ولعبة مريم كانت هتفضل نظيفة وبتنور زي النجوم. وهنا لأول مرة فكروا إن كلمة حاضر ممكن تغير حاجات كتير.